رياض اتفضل. شكرا عمار. كابتن منتخب مصر واحد ابرز اللاعبين على مستوى القاره الافريقيه، نرحب فيك على السعوديه الرياضيه. في اول ظهور لك اعلامي من بعد الماتش، انت ما تحب تطلع بعد المباريات، صعبتوا على انفسكم مباراه الاياب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا يعني مش عشان اول مره، يعني انا والله، بس يعني هي ايه، ساعات الاعلام بيحور الكلام. يعني الواحد قبل كده جرب كتير بيتكلم، في صحفيين بياخدوا الكلام بيحوروه على مزاجهم بتتكتف، عشان كده الواحد ممكن يبقى بعيد شويه عن الاعلام. انما انا طبعا تحت امر قناه السعوديه، وتحت امر يعني اي حد يعني. كلك بس ذوق يعني ده اللي كابتن. بيخليني يعني بعيد شويه يعني. كلك ذوق كابتن حسني. اليوم شخصيا انت اليوم كنت في قمه عطائك، اليوم سجلت هدفين مميزه امام فريق كبير، وكنتم محافظين على النتيجه لاخر تقريبا اخر 10 دقائق في المباراه. بدا الاتحاد يعني، والاتحاد ما قدم مستوى ايضا اللي كان يعني اللي يطمح منه متابعيه. صعبت عليكم المهمه في الاياب الان؟ والله لا، ما فيش، يعني الفرقتين كبار، نادي الهلال ونادي الاتحاد، يعني ما فيش حاجه اسمها بتلعب في ارضك وبره ارضك. يعني زي ما هم جابوا النهارده اتعادلوا معانا 2-2، طبيعي جدا انت ممكن تروح هناك تكسب زي ما مر السنين اللي فاتت، والاتحاد كسب والهلال بيكسب. الفرق الكبيره ما تعرفش النتائج، يعني ما لهاش مقاييس تلعب في ملعبك وبره ملعبك. انما النهارده المباراه، يعني انا شايف ان احنا مش هو ده مستوى نادي الاتحاد. يمكن الموسم زي ما احنا، زي ما الناس، كل الناس عارفه ان هو نادي الاتحاد بيمر بظروف صعبه، يمكن مش هو ده المستوى. وحتى انا شخصيا يعني مش ده مستواي، يمكن مستوى ممكن يبقى احسن من كده بكتير مع المجموعه. فان شاء الله ربنا يسهل، والمجموعه ان شاء الله يعني ترجع تاني. وانا يعني انا جاي نادي الاتحاد وعارف ان اللعيبه المواطنين اللي موجودين يعني لعيبه كويسين جدا ولاعيبه تقال جدا. انما هي ظروف بتمر بها اي نادي في العالم، فان شاء الله نمر بالظروف دي باسرع وقت ان شاء الله. وبقول اهم حاجه، يمكن اللقاء، يمكن نادي الهلال قدم مباراه كويسه، ونادي الاتحاد برضه يمكن شفت الجولين اللي دخلوا فينا. يمكن يعني لا، هي دي كره القدم، لكن في الاول وفي الاخر الحمد لله، وهارد لك لينا، وان شاء الله نعوض الماتش الجاي باذن الله. ان شاء الله. بس انا اللي بسالك انه عمار بحكيم في سؤال الكابتن احمد الفريد عن موضوع الانتقال، راح برضه نستغل وجودك واسالك مستمر مع الاتحاد، لانه برضه الصحف بتطالعنا عن اخبار انه عمليه توقف الدوري في مصر يعني، وفي ضغط من اداره اسماعيلي لتحريك موضوع انتقال حسني عبد الرحمن. لا لا، ما فيش حاجه اسمها ما حدش يقدر ينقلني غصب، يعني غصب عني اكيد. لا، انما انا زي ما قلت قبل كده، انا تحت امر نادي الاسماعيلي. لو نادي الاسماعيلي يمكن في تفاوض بين نادي الاتحاد ونادي الاسماعيلي وفي موافقه، انا قلت كذا مره، انا مرتاح هنا. يعني شايف المجموعه مجموعه هايله جدا، وانا حاسس ان انا وجودي، والسنه الجايه لو انا كنت موجود معاهم، وان شاء الله نعدي بالظروف اللي احنا مرينا بيها السنه دي، انا هادي بشكل افضل من كده. لو في نصيب، في ما فيش ده نصيب في كل حته، سواء هنا او في اي مكان. انما في الاول وفي الاخر لحد دلوقتي ما فيش اي حاجه، انا مركز في الاعاره بتاعتي، وربنا يسهل وادي بشكل كويس زي ما انا ماشي الحمد لله. تحيه منك لاهل الاسماعيليه اللي ازعجونا على حسني عبد الرحمن. انا اتمنى طبعا في اي حته ابقى موجود فيها بشرفهم، بشرف مصر طبعا، وان شاء الله مصر تعدي بالظروف اللي احنا فيها دي على ان شاء الله على خير باذن الله. لك بالتوفيق. شكرا. شكرا. شكرا الكابتن